يعني انا سقف الكلام بجد، يعني حاجه عظيمه جدا. اسئله يا جماعه. باقي انا السؤال ان انت ما ميزتش بين تايب 1 وتايب 2، كل الكلام اللي قلته ده يطبق على مايكرو البومينيوم. انا اللي بشوفهم واحد عنده 75 سنه مليان اثيروسكليروسيس، تايب 2 دايابيتس من سنه، 30 سنه ضغط عالي، شكله اسكيميك نفروباثي ودايابيتس. It might not be diabetic nephropathy per se. It can be non-diabetic kidney disease to start with, or it can be a combination of diabetic and non-diabetic kidney disease in the same person. It's difficult to know actually, but usually there is co-founder in this patient. And I'm scared then to use ACE inhibitors, combination therapy, ACE and ARBs، لأن on target قال لي إن لما بستعمل ACE and ARB العيانين بيزيد the rate of decline. Yeah. Actually, if you are using ACE inhibitor at any patient with type 2 diabetes, be careful to monitor your patient very well. And the ideal patient to use ACE or ARBs or whatever is a patient with proteinuria, a good amount of proteinuria. This is a patient which will be helped much with the ACE inhibitors or ARBs. And very often the old type 2 ischemic atherosclerotic diabetic ما عندوش proteinuria أكثر من 1 جرام ونص لتر. سؤال تاني، يعني when we agree على range, accepted range or expected range for proteinuria in the diabetic nephropathy, otherwise or beyond I should proceed for a biopsy. بنعمل 6 7 8 جرام proteinuria. سيب دي المركز. لا مش لا، شلت انا الانفيشن بتاع الفيروس. Actually, if you put a typical course during a diabetic nephropathy case, like if a type 1 developed proteinuria in less than 5 years of diabetes, you should consider that it's non-diabetic kidney disease. And if the patient hasn't got retinopathy, then you might think it's non-diabetic kidney disease. And if the proteinuria is so much, like exceeding 3 grams, you might also think it might be non-diabetic. If there is hematuria, and if the course is rapidly declining, is rapid decline kidney function, then it might not be diabetic. But you put all of these together, you examine the fundus, you look at the course of the patient, you look at the urine for hematuria, you look at the amount of proteinuria, you look at the rate of decline of GFR, and then you decide whether or not to go and take a biopsy for this patient. ده بيطرح برضه سؤال الباثولوجي لاب، ساعات لو متخيلين تلاقي بياخد برشا. انا اقدر بعد ما عنديش ميكروفون صراحه. فمش بالضروره. طب انا هطلع بره. مش بالضروره ان عشان اشخص سوبر امبوزد مينيمال تشينج ان الاقي الباثولوجي السلايدز مش فيها باثولوجي خالص غير المينيمال تشينج. يعني ممكن الاقي دايابيتك رينال سكليروز وادفانس ريديولز والباثولوجي يقول في اون توب اوف دايابيتك نيفروباثي. يعني في دايابيتك نيفروباثي باك جراوند رينال سكليروز دايابيتك، لكن في جنرالايزد افيسمنت اوف بروسس. لما تلاقي واحد دايابيتك والكرياتين نورمال على طول ونيفروتيك سندروم، ده مش كلاسيك هيستوري دايابيتك نيفروباثي. يعني بريزيستنت بروتينوريا نيفروتيك رينج بروتينوريا مع البريزيستنت نورمال كيدني فانكشن او كرياتينين، ده يمكن لوحده البيوبسي. زي ده ممكن يبقى سوبر امبوز ميموري تشينج ساعتها ديستروي او ميمبرنس نيفروباثي سوبر امبوز على دايابيتك. معلش هنعيد تاني، لو واحد دايابيتك وعنده نيفروتيك رينج بروتينوريا وعنده نيفروتيك رينج او نيفروتيك سندروم، انت متخيل لو ده الناشونال كورس اوف دايابيتك نيفروباثي مش هيبقى في رينال امبيرمنت والكرياتين هيبقى عالي ويبقى في سي تي موجود ولا لا؟ يوجوالي يعني يوجوالي القصه دي بتبقى الهايبر فلتريشن وبعدين قل وبعدين كرياتين زاد، ده متوقع. لكن انت عندك واحد في نيفروتيك رينج بروتينوريا وبريزيستنتلي بتتابعه كرياتين نورمال، فده في حد ذاته انديكيشن بايوبسي. ممكن يبقى في سوبر امبوز بالنيورولوباثي
يستوجب immune suppression على الرغم ان هو diabetic. يعني يمكن يكون التيبيكال كيس اوف دايابيتك نفروباثي يا حسين هو الكيس اللي انا بلاقي يتهيألي ان هو نفروتيك سندروم، افحص اليورين الاقي فيه نون نفروتيك رينج بروتينوريا، وادور على السيرم قلب ما الاقيه ما هوش واطي جدا. فبلاقي العين اديمتس مور ذان ذا ليفل اوف بروتينوريا اند هايبوالبيميميا. لان في زياده في الكابيلاري بيرميابيليتي دي تو ذا دايابيتك افكت على الكابيلاري. لكن النقطه اللي كنت عاوز اوضحها مش معنى العيان دايابيتك ان هو اميون لأدر ولقى والدكتور الباثولوجي لقى قدامه نودولار سكليروز بتاع الدايابيتك وميزانجيال اكسبانشن والبيزمنت لا سكند زي الصوره اللي موجوده ديت عندنا الديولز كلاسيك اهي. القصه دي مش معناها ان العيان ممكن يبقى فيه باثولوجي تاني، العيان ده هو اللي الصوره دي واضحه باللايت مايكروسكوب ممكن يبقى اون توب لايت تشين ديزيز، ممكن يبقى اون توب مينيمال تشين ديزيز او توب ميمبرز نفروباثي. فباخد القصه الدكتور ناجي قال الصوره اوفر فلو. هل ده تيبيكال هيستوري؟ خلاص ده تيبيكال هيستوري بس هو لا اتيبيكال وماشي في سكه اعمل له بايوبسي، واتيبيكال زي ما الدكتور عم مجيد قال ده واحد اولد ايج وماشي في سكه الفاسكولار ديزيز والكلام ده مش هعمل له بايوبسي برضه. وما تعملوش بايوبسي وترجع تقول اصل ما عنديش immunofluorescence وما عنديش الكترومايكروسكوب. يبقى ساعتها الكوست زي دي مش هتنفعك خالص. واغلبهم عندهم باك جراوند دايابيتك نفروباثي كده ولا كده. لان احنا كنا في وقت من الاوقات متخيلين العيان اللي بشخصه مينيمال تشينج مثلا لازم البايوبسي كلها نورمال والاقي بس الفيس ميكروفون بس. الكلام ده لا، ده المينيمال تشينج سوبر امبوزد على مورفولوجيكال ليجنز، لان احنا حتى بعامل ايجنج والكلام ده في حاجات في الكتب منشوره حديثا وبتورينا الستيجز اوف دايابيتك نفروباثي. يعني شوف هنا هم عكسين القصه، يعني تسال نفسك الواحد يسال نفسه هل في تيومر سكلروز اكثر من 50% من الجلوميرولايت؟ لو يس يبقى انت في ستيج 4 يبقى ده الكلاسيفيكيشن اوف دايابيتك نفروباثي من ناحيه الباثولوجيكال بوينت اوف فيو. ما عندكش القصه دي ننتقل للسؤال الثاني، هل في نودولار سكلروز واضح؟ ايوه يبقى ده نودولار سكلروز. طبعا نودولار سكلروز دايابيتك لان النودولار سكلروز دلوقتي ممكن يبقى له اسباب كثيره جدا، يعني في لسته لا تنتهي، منها السموكينج ومنها اللايت تشين ديبوزيشن ديزيز ومنها حاجات كثيره قوي. فلكن ده واحد دايابيتك وماشي بالهيستوري ولقى القصه ما فيش الكلام ده وبعدين في ريديول يبقى ده كلاس 3. ما لقاش ريديول بص على الميزانجيال اكسبانشن هل واخد اكثر من 25%؟ يس ده خلينا كانها اثنين بلاش التفاصيل دي، وبيقيس بقى الميزانجيال قد ايه من اليوم والكلام ده مش مهم ايه وبي ديت بالنسبه لنا. بعد كده ما فيش الكلام ده خالص، بيقيس زي ما قلنا امبارح سالنا على البيزمنت برين سيكنس له قيمه وبيقيسوا ازاي؟ بيقيسوه لو ما بقاش في الكلام ده خالص والعالم ده بيديك ممكن يقيسوا بس جاست ستيج 1 سيكند. ايه اهميه الكلام ده؟ واحد قاعد في مكتب ولا في معمل وقاعد يقسم ويقيم. انما ايه اهميتها الكلينيكيه؟ لان لا فيش اي علاقه بين الهيستولوجي الجلوميرولار هيستولوجي والكدني فانكشن في الدايابيتك نفروباثي. يعني انت ممكن تلاقي واحد عنده كيمل ستيل ويلسون والكرياتينين بتاعته اقل من 1. تمام. يبقى ايه بقى اهميه 1 و 3 و 4 ويو دونت يوجوالي دو بايوبسي الكيس دي يعني الامريكان يحبوا الحاجات دي 1 بي و 1 سي و 1 بي عمل كلاسيفيكيشن اليابانيين ممكن تكون على تايب 2 دايابيتك بس. هي القصه عشان كان في باثولوجي ولازم نوري الناس بتتكلم ده لغه الباثولوجي بالنسبه للدايابيتك. انا لو قلت دايابيتك مش هعمله بايوبسي اصلا لو انا واثق يعني لو واثق ان ده التيبيكال كورس مش هنعرض العيان الفيزيكال له برضه بعض المخاطر اللي احنا تناولناها امبارح. فالعيان ده مش هعمل له بدل ما مش هيغير التريتمنت بتاعه. لكن لو انا عاوز اكونسيدر كلام الباثولوجي بتاع الدايابيتك هو ده الباثولوجي. يمكن الكلاسيفيكيشن بتاع جينسون كان محترم قوي لان هو يعني he puts both clinical laboratory and histopathology at the same classification للفايف ستيجز بتاعت هي النقطة الثانية لو أنت عملت البيوبسي وطلعت لك فايندنج ساعات البيوبسي ممكن تقلب لك يعني تقلب القصة فيبقى ده برضه نخلي بالنا من القصة. السؤال اللي بعد كده عشان ننقل الحتة الثانية هو which is the commonest tumor associated with type 2 diabetes؟ يعني طبعا السؤال ده سؤال مزعج شوية. بريست. نسمع حاجة ثانية؟ سؤال مزعج أنا حاطه ليه؟ لأن نبقى أوير إن إحنا لازم نعمل education للبوبوليشن. احسن علاج للدايابيتس هو ان انا اعمل بريفنشن لو قدرت اعمل الكلام ده ولايف ستايل موديفيكيشن وتغيير اللايف ستايل موديفيكيشن من ايرلي لايف ده شيء صعب جدا
عشان نمنع الكلام ده. فانا لقيت الكلام ده في الابيديميولوجي ستادي حديثه بيتكلموا على علاقه التيومر والريليتيف ريسك في انكريزنج تيومر مع الدايابيتس. فايه رايكم ايه اللي تختاروا هنا؟ لو نختار واحده نختار ايه؟ لو نختار اثنين نختار ايه؟ طيب هو على حسب الاستادي ده هي شوف اهي اللي ده ريليتيف ريسك بنكرياس وليفر واندوميتريوم وبعد كده تقل القصه. بس دي خلاص نتوقف على الاسئله بالشكل ده. فهو النظام ماشي كده، احنا حاطين المحاضره ديسكشن وبعض الاسئله كومبلمنتري لو اتقالت ما بنقولهاش. يبقى اتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. انا النهارده بتشرف باستاذ الجيل دكتور رشاد برسوم معانا النهارده. This is a great honor لينا، وتشريفه في الكورس ده هو فعلا بيديله ثقه وبيديلي انا بيرسونالي دعم وسبورت نفسي ان انا كونتينيو. دكتور رشاد برسوم معلم اجيال يمكن الصغيرين اللي ما عرفوش الدكتور رشاد برسوم. دكتور رشاد برسوم ابو الافراد في مصر. I cannot say anything less than that. اتعلمت منه طب، اتعلمت منه اخلاق، اتعلمت منه اتعلمت منه حاجات كتير قوي، وهو عطاؤه بلا حدود. النهارده ان هو يجي ويفضل نفسه ويشارك معانا في الكورس ده ويبقى عنده حب العطاء للشباب البروجكت. This is something really very impressive. وتعلمني وهتفضل تعلمنا دكتور رشاد. اتفضل. عملوا بريك يا في بريك ولا ايه يا جماعه؟ لا بريك معلش ربع ساعه بس تاخد نفس. دكتور رشاد ربع ساعه بس.